السلام عليكم. اولا تشكى كني ونتشكى الموقع نمر بدات نظر تلتزم الضمان ماكينه سكوض من المعاناه التجار الاسواق الاسبوعيه وزغنغان شي نوس داني تنهار بوكي وضن غايغس نوس دنزا السوق يقان هنا خصها فاقن السوق قفارقن السوق سيجن الطريقه التنقيه ذوينات ويتصن التجار كيناس الممنوعه مارسن من بينهم يقزان صحابي بابوثن صحاب الجوتيات صحاب الريكلام إنا مرة محرومين صحابي سلمان تخثن. السلام عليكم. تشكايوذاني كين غيحضن دم مرة غاريج نترقي تخسيورغ خيوذان إمن عن نمروث يومين يتسجل ندير البلديه غاريج الميساج هذا سنتيني قاغسن قول الله ماذا يسو يجلا من تروى فاق النيشان وني يخدم الخوضات غادي يفغى برا وني تمارس التجاره دي سوق مزغنغان هادي اسادي توجد اسمك النمره وداني تنشين يغي يخزاني نخدم الخوضات وتجيبو ذر بشار ولا ذر قايد ولا ذر مقدم ولا شان يجن غنيت باش نهني غادي عند السياسه مارس السياسه ديال البلديه درا غني يوذان واثن السنن غير معروف فين دي السوق هذا اسمك شنو النمروات اثنين قوم هيموش انه حتى حد السوق تسقان السوق عماز غاسن غير مستحيل ثاني تواتيري والله ما تيري نشير قنقل مسيره غير وجده ادنا وين حق نغسر قانون. بارك الله فيكم في المجهودات كي نختكام السكوات مثيبه 30 على ايين رخوخ هذا الشيء اللي غدا وماتينو نهار كنقدا نجل الاعتصام كانوا حنقج لي اخبار خو قهوه المكتب النقابي قهوه حد يقج لي اخبار كان غيشنا الكيران غنغدا الحديد كنقوا ان شاء الله ما وفق ربي العالمين نقوا غير وجده غالوالي وجده السني غنتصل ان شاء الله ما يمي تيران خان غدانيته الباشا الناس يجي المستشار كغاسغي حاكوسن المستشارين ملي كيسنتقاموشا شو مرقي الشارع كواكلا كنقل الحوار الذي الشارع نتمرقى قاناش الباشا خوميزيان كما غتمرقي لك السلطه قاناش البلديه خوميزيان بالله عليكم خشي وغنتلمى ما غا البلديه ما غا السلطه ما المغرب ما يفاق قاش المغرب نسني ديجن الله الوطن الملك نشين تعتبر الوطن هو الوطن المغرب وعاود كتوقيني يجن التلاعبات راه غندي شي تجاريين غير معروفين وازيس نستعترف شان الشين وهذا تلمين شان الشين تلمين النقابه انتما النقابه غنتلتما ومن بعد راه غندي يوذا الناس تسمى العقول الضعيفه معنطن سيموشان ومعليش قوسين نهارا غاسن شواغ الندانيتا زادي الامام مره. بسم الله السلام عليكم. شعار النخل بدا نقار الله الوطن الملك وتمني ان شاء الله يعني ثبرت تنطوض المسؤولين يجي السواق يجي الاسبوعي ام بني شيكار ام بويفار ام وزغنغان ام السروان ام عاروي تمني ان شاء الله مارو يجي المسؤوليه السواق من المسؤوليه البلديه كيخدم الديمانيه واش قوم حالين وقصوا بالله العالمين قيموا تضاريه من عزن والسبق قيموا تضار وقصوا بالله عشق 40 درجه غيوشن انا خاصني ما عذريه واش يعترش اسيب موشاي واش تيش وكيتمنى ان شاء الله السوق مزغسي تعيشوا ما يعزن السيد تعيش ما يمي بوكي شقه تخلق زنغان ما راح هكا ناخذ في غانخ توخ دوشت فرونتيراني بالعناق تث تغد على غير السوق والو قاطع غير السوق خش سوق بالعناق ثن يعني خش الحالين ماني غناح وقع على وين غدا مشانا امشي مريح زايف دون زاريه من عزن قبدوا وين قبشي ذو المارس شهر وتمني قبشي ذاك ديويان
ادخل كلمه شحال زي عسر باش خصك تشرح الكلمه الناش وتمني ان شاء الله زعما مارو غيزعل الفيديويا غادي بارطاجا غيجي المسؤولين خمانايا غيعرف شحال شي نساور خمانايا ابع شحال شي تعاد خمانايا ومع ذلك عاودوا في اللحن انميذور عمل سيدين تكرازا انميذور تسمى نفغج الحاله خطيره شباب بالنسبه لي من عز قد السنه وغاية المشكل اللي عندك شد المزيله ديها ومع ذلك كان ياخذني في الدخ وعلى الميز غنكمل ولكن مع ذلك في السوق عام سوى السوق وما غاديش نعاورخ واش عام سيدي عاد دخول النشق ملي ضارن بوكو واش مضرور يا يمين عزن ملي تجيك مضرور واش غايب المسؤوليه ديال هذا تراجانيه ما غادي يدخل لقمه اللي عيش السوق السنتي ما دغيا ما نفغ الشارع نجلس عباد الله نفغ انا شادي مغارين انا شاد التليفونات انا شاي بورصونون شو خصبو ماني من عزن في قريه التواري قريه التواري كذي عارف لي شو مش كذي تعاورض ولكن شازاك بخورينو اتسنوري مش ملي غدا اخر وانت تسمى تصوروا في الخيج ناكواش تقامش قاونيه ونيه يمكن تمام مو يعقل الزين غاسا بداش مرال ولكن خرج يعقب ربي العالمين ولكن السفام ياخذ راه مويا من عزن نكاتي مزير الشيخ دخل الوالدين 6 سنين يوذانو حنا ضغان شوال واحد بضغاخ ما يمي وفوق جيك غير هان تو حاله فقيره كادو في باب بوبريوا وفي باب حاله ضعيفه فوارتي غزا مو كوزينو في الكوزينه حاله ضعيفه 6 سنين جديد السوق 6 مان تخثن إنا ممنوع اللي ندي السوق إنا جداني تا الصحة ومادام دقيت هداد الصحة يسلمان ذو كسوم قيمش أنا ذا يسلم عدني قاني تهداد الصحة للمواطنين هي نمشي ذا غيبدنا قنا مهدد ينص الأمراض وما أمشي أنا غير لائق وغير صالح مي ناخد التوين ده ما نش تخاصني وصلنا ذا نغنغن ولا غنسيج الطريقة نغنيوه ما مي ناخد الموت البطيء نحر الزيسن جينا نغدا مشاندي مزيان أولا ونفعل لا التجاره لا اي حاجه دي مزيانا ثانيا اصلا مشى انا تجيبو السوق ويتلقي بو السوق ليس غزاضير وسط ليس وين نتفاوت ونادي جا التصنفور قديت لينيا نتفاوت وسط السوق الاسبوعي مروان مارس مار التجاره اللي شو مشى نديس العيش الكريم مين غادي تغيس هذا صاد ندار خوضات احد 500,000 نخوضات تقضي يدير متر ونص نتمواض مين ديس غير الزنزه مين دير غير القد نمشي 30 غيتواد التجاره نهار قمشان ماني غير لاحق مرر متر ونص 30 يوذا نازل متر ما خصنيش نجي السوق اصلا السوق نشي ما غيتنيسي مشى انت تدريس راجع شواغ ذي غاسل الاوراق زاد المواطنين مره باللي كشي نازل مفتاح انت الداف واسني بما يتوساه الدهني من عند المفتاح واش كشي داير المفتاح قاعد غاد داخل الساريخ اقش المفتاح السي محمد ماني من عغر المفتاح وغاد دار البيضاء وغاد دار البيضاء يتغيف كاخ ما يتغير مزوق بلي غوش الممرين قا كمشان ديس 4 متر ديس 5 ماني دنوسان وفادي تضندر بالله عليكم يديس غيك غديثه اخذ هذا من ديس غيك ماشي الميدان يتمارس غنش نش هذا جي غمشان ديس 7 دي 7 وقال غدي 9 يثنى صحاب بيبي قين عاود دي 8 ما دي 9 تو عندي شنط نعاش ولا اني ينغني خوان واجبو الطاوان ومشانا خوان ما عاقب مرحبا بهم نهار خلقي بديت ساعدنا وما عاقب مرحبا بهم تا السوق في الجامع واجبون كيتي المنطقه وزغنغان واني غير نشك زغنغان هاد ستافدق شكل البراني لا شي مرحبا بكم الف مرحبا بو غندغي مانين بوكي شي مانين غنغيو السوق غادي مشهور كتا ماني انت تنشين وانت تاسي الاخوان يتجانا مود وامو دير قهوي فيسبوك هذا الضحك ندانيتا غايا يتمثل ونشي المراره غنغدي الحوار سيس من النقابه كنهوني ويمسفام نشي تعتبر امي جمواش تيلي الزوطو انك الزوطو كنشي نزوطو واش نسامكينا وجبون ضياش في النيمون فهمت وعوض الرسول صلى الله عليه وسلم إنش علموا اولادكم على التجاره والنجاره ركوب الخيول مشواري بوتصل الحديثني ولا اني الرسول صلى الله عليه وسلم يخفي وسخ التجاره ما رواش تغناش الصا ونهارين من دغيتك سيد الباشا يقنقذ سيد الباشا يخنغي تزرن سيد الباشا نهاري خنغي تزرن يقانين المجلس وهو نهاري تشردان يخالف القانون الدستور يلقى سيدنا ويختلف الاحاديث مع الرسول صلى الله عليه وسلم يختلف فيثن ونشي المانا يخصوها تيريشه نشينا كشن لائحه النقابه نفوضنا النقابه المرضى اني نزيه مره المرضى مره وعاود وانا الزبوده كشن السوق من عزن امني قاري واحد 5 صنعات امني حنا الصنعات دور غير السوق
فغسي السوق عاود الواحد من السلع العقب عاود السوق ومع ذلك ذوق دار السوق قيعدي السوق وسي تسيج برا وقيعده من عزن قي برا عاد وغاري المحل وغاري مشى ذاك زنغان ولاش مما كيفاش مشى القال يتحرك شكون اللي صيفطكم؟ قال صيفط البلديه والمقدام وفيها البشويه وفيها كلشي. ملي كنقول شكون اللي صيفطكم هذا الشيء هذا اللي كتقول لي جمعوا من هنايا قال البشويه او دي نخدم خازنيه نخدم على القناه قال البلديه، ولكن تحملكم المسؤوليه البلديه يا تقوم يتكاخوش حكام هذه الحياه تقوم يتجوزهم مزيان وكم في غير المحل ويمشي مرايا مشان ما عرف السوق المركب وشي في غنباب وشي السوق المركب وشي في المحل سي غنباب هاكم تغ السوق نغني عاود وشي المحل سي غنباب بابا تلقى باردين دوت تشا سواد دير بالعم خسامان ما نرمون كاي تقم زنغانا ما تبقى توكنيوني هاكا كاتارو تنطار وتدعقرني ماني خكيم ذا انت، ولكن تمني ان شاء الله يا سيدي رب العالمين نتحسب تقاد الدنيا قبل الاخيره ماري نحكم ديال البلد اذا هيك نقص مغرمين الشين طاو زنغان طاو جوهريين طاو بوين نزيد نخلق ثاني ماذا قاق عرفتي 5 متر قاق السوق مزنغان ما ميدا كيمامو نروح نسكاو التابرت نستورا كيوم نروح نعاد كيوم زعما ما ميدا كيما انايا شي قنصن السوق قوات تجيبو دوين السوق واني تواي العيش الكريم ذا يسخ مت اجدي الزوبش قال حتى زوبش وتجي السوق لا يسيغزا مقصد انا كنت رودانتني انا قلنا الكامبو خي غزايوس دي غزاين غيج العدد عباد الله شي الحمد لله السنه اللي يغزا راسك وخميد يحمر يتعداش كلشي واجيش نحاجتكم شمس وموت ندايسي وذا الزمان يغزا راسك شوف انت كبار الرقم شوف انت الحي الجديد شا من عند ذا العمال كشعويه هو من ذا خصني وقد هنا وتجيبوا المسؤولين انا لا مسؤولين نهار طبق نخان غيش السلطه القوه ماشي ضعفاء لان غاس السلطه كفوس البلديه المبارك كان الباشا المدينه يستغل السلطه الناس يتقمين يخص يوخون شي مال انا غير ناس بدك ماشي عيب وعار هتقعد مو ذكيري مرغم قوديري مرغم هتقيم ذات كذا رياضاني قودي الناس ما خصنا تقول المشاريع عند تقندا شينا غير نغا السوق النار امشي انا قوايت نيسيب لا التجاره لا جنحاش ورحاش تنغني قمرودي فني تجاريين مار معززين مكرمين سي موشانس برا ستواليتات ما توا عورن هذا نقول طواليت لاس قفري سواد دايني قد حشومه قعقد وذوينات يمكن طواليت هي اللي فريده سواد داي انا كوا الساق اذا نضرب من على حصران انا ذاك قفري غادي اخر ننظر وضو حرام حشومه خاوم ما جا طواليتات ما يتجا فوت توقع ناس لازم السوق عند الخميس ماني لازم السوق عند الخميس ماذا تا صغار 3 7 تصدر خضار ما تصدي الطرامني خصنا نقل ماشي نقيني صحابي سلمان دي بلينصا تغاس الفريقه واثم غاس كلشي نضان تندي تحتها هذا قايج النعيب أراعى الدور في عباد الله قصب 10 واخذين عاصمة السوق نيش قوادين والو سوجد ذا السوق رخاضان وم مواصفات الاسواق اخذ عباد الله قزرو كين دايزيش السوق نموذجين وين الحيوانات الماشيه والله الا تسيني ذعيب الا غسيل قوات جذر المغرب وني نشي نعاد هذه وما تغير غزران عيب عليكم عيب عليكم عيب عليكم او قال من ليك النيو قانت ان شاء الله يوذان موزغن غانا ثاقل شويت قاكوانتي الانتخابات هذه خضان شان الوجوه شان يوذان شان الشباب يغرين باش توشفاو الشا اخي ما خاصنا نساسفوس انا فاقش نفس نساسفوسينو تاعوش 10 يضوض نص واجي شي كش اليوم 10 يضوضن نوزركيوم تو انت زراكيوم ماني ما تجاو مشان يوضي ذاكيوم نهار قد جا زمان شكرا جزيلا هاكا من تو هذا نتق ثاري ما نغد الصاف النص ذي بلا نغد عاون مقدار رمانغ ما نقيك نيوذي ناخذ مثلم نقيك نيو غناخذ مثلم ما راه غناخذ مثلم يعني ما ناخذ افغتيو غاي جوما ما راه كيم الاغلاط افغتيو يعني صراحه هاد فهمتي البلديه السينما المواطنين هنايا يتما قال غلط رخو انا خزامه صغار نقي الحلات نفك جارانغ بلا ما تدخل ندايسيني والسي فاهمن السوق ما فارق انت الشرطه الاداريه البلديه قاعيب وعارق غادي يجي نحاجت هذاهم التينيغ يجي نحاجت مهزاله وميتوتقن القرعه 4 النمراوات في الدرامي ديكا ونيجا مسؤول الشرطه الاداريه قيسريخ في النس اكسيديش نطوريقت لايس رشيد اسم العائلي ديالو ما كنعرفوش الكلمه هذا مقاقه تنينا اسم العائلي ديالو ما كنعرفوش
ولكن ثاني رشيد مول الزيتون. شكون قيد هذا رشيد مول الزيتون؟ كنتو قيدتوه كان عندكم الاسم ديالو العائلي والاسم ديالو الشخصي، ماشي رشيد مول الزيتون، رشيد مول الوصيات وصاو عليه. حنا ما بغيناش داك الشيء ديال التوصيات، ولا تبقاو تختاروا في عباد الله، ولا تجيبوا الناس ماشي تجاريين وتجيو تزوزوا بهم الدوره ديالكم وتغلطوا المسؤولين عليكم الكبار، المسؤولين الكبار عليكم تغلطوهم، تقولوا ها راه جاوا الناس، والحمد لله راه دخلوا بعض ديال الناس، راه قطعوا داك الارقام اللي عطيتوهم ديال النوامر، ما معترفينش بكم. حنا راه كتمثلنا المكتب النقابي ديال التجار في السوق، وكتمثلنا النقابه ديال التجار والحرفيين والمهنيين بالناظور الدريوش معروفه. الا كان عندكم غانا ديروا شي حوار مرحبا، ما عندكمش حنا راه هاد المسيرات ما غاديش يوقفوا، وهذا النضال ما غاديش يوقف حتى نحققوا جميع المطالب ديالنا. دابا الحمد لله طرقنا الابواب كاملين اللي كاين في اقليم الناظور، حتى من الممثل صاحب الجلاله على الاقليم العامل راه طرقنا له الابواب، لا حياه لمن تنادي ما جاوبنا حد. دابا راه كنوجدوا ان شاء الله غادي نراسلوا المسؤولين في الولايه وللجهه باش نشوفوا واش يعطينا شي حق ولا والو. ولا والو كاين ابواب اخرين، كاين الحمد لله رئاسه الحكومه، كاين وزير الداخليه، وإلا استحصل الامر في هادو كاملين غادي نمشيو حتى للرباط نجيبوا الحق ديالنا من عند سيدنا، هو اللي كان نترجاو فيه اي حاجه، هو الملك ديالنا ملك الفقراء. ما كيبغي ليناش هذا الشيء، بغى لينا العيش الكريم، ما بغى ليناش نعيشوا متشردين. وانتم الا بغيتوا تشردونا ما تشردوا غير راسكم، انتم اللي غتكونوا في العدل، انتم اللي غادي تبقاو تتبعوا هذه الحجاجات وهذه المسيرات، وغيكتب عليكم التاريخ الحمد لله اللي دار شي حاجه زينه غتقيد عليه زينه. كيقول الله يرحم الوالدين. داز منا واحد السيد في واحد الوقت، واحد العامل كان عندنا هنا في الناظور، راه مازالين الى يومنا هذا كيشكروه الناس، راهم دابا عايشين في اوروبا. كان كيمشي هنا فين درتو دابا هاد العمارات يمشي يدير الرياضه، كيخرج معاه غير الكلب ديالو كيتسارى تما يدير الرياضه. كانوا كيمشيو عنده الناس في ذاك السنوات فاش كان الباسبور بحال الا خديتي الشهاده ديال لا ليسونس ولا الدكتوراه، كيمشيو عنده كيقول ساعه العميل راه بغينا الباسبور وما عندناش باش نديروه. كاين اللي خلص عليه هو التنبر من هذا المنبر، الله الا مازال حي الله يذكره بالخير، وإلا مات الله يرحمه ويرحم الكرش اللي رباتو وجابتو لهاد الدنيا. وشكرا. تشكرك نور. سوق نهار شي نازور غتعطوا الدوره نهار 5 ل 10 حومه، وهذاك تقلبوا المسرحيه اللي قلنا 10 غشت 10 غشت قلنا مسرحيه نازوا تعويني المسرحيه ني. والحمد لله نهار كني وكاشك بعدا يتجند صحفي نعترف زيهم في غريم تويا مشيو تغازل الحمد لله نهار كني اذا غير تفهمي شويه دير بعض المسائل ما يمزو تغطي خانغني هني والماني يخسر الشيء اللي غدا وماتينو ونشي نعاود الوقفه ديالو كشا غنعاقب نغا يوتيوب الوقفه ديال نكين تماره سلميه ومع ذلك قشنا الوقفه يسبدا نغدا يسنت يمنع غشنا الوقفات ما متي مانع الوقفه ذني قاش نكين سلميه شي ضد الفوضى نشي من غانغ وهو سيدنا الله ينصرو غانغ باندير الوطن باندير الوطن نتحبت مره يتحبت المغرب يكمل ونشين سيدنا يحمايا نغسي كلشي ليه مهنق احسن وطني احسن دوله يتجان ذي العالم وهذا يسبوه رفويون وهذا يسبوه كارا وهذا يسبوه المشاكل هو المغرب ولاني السلطه تفوق الشارع غطى الرود وسمحايا وزماق شي الطاس ما يميق شي هرشاق وسهر شنايا وقاتو غتزري المواقع اللي خصها غتقغ الانتحار ويا تجينا قوضي غاس ندير القدرون وقاكوا غاشا حوايج هنكاغ هاد قيمه ديال التاريخ هاد قيمه خفي تشهدم امام الله هتشهدم في الدنيا ما يمي منايا السوضنا غاسه خيري نشي نهار قنغ شي نهار قنغ متضررين يجي نتضرروا الطمقرانت اقشد جداني غشتنا ودي الاخينو بالله عليك صحاب الجمر راح نديها خميدي غا راح صحاب الجمر غاو مشانين دا الشانغ اقش هو ذا مشانا مشانا ذا الشانغ رخو خميد غير حق يجلس كواكادا هادي الحق سي الدار البيضاء هادي الحق سي تيفلت سي الكاموني خميد غير حق ذا خضا يتوج الجمرث ذا شيفا يكا خاسيل سيوي يسفر اللمن ماني غيسو هذا قغزه ايوا هذا يوقع هذه غسون زامين يوقع عندي تارودانت هذه يبدا غادي السيد الباشا قيت عزكني وسيد الباشا هذه المنطقه قاع الزيدين نهار سيد الباشا ما خميدي غيوقع الواقع ولي تعزاشا
سكيت تعزيه نهاره قنهاره من ديال التقيد وهي التعزيه سكيت نهاره ما عند هذا قده هذا السر غنيت. والسلام عليكم وسمح معنا المجهودات كي نتقم واقع حسيب مني ما واقع حسيب كزن غانا ايوا بعد هو وقع الوالدين النخ ايوا بابا تقبل دو تشدين نتا الزنوضو روح بالعمى سامان تاش متخاسي شو مكان قابس عدد خاس باش السنيويا وجو شينا مشاني المواجهه صعب قضاء بوزوف كيسيب يدير مشاني شي ندو تشاني كي تنسنا 40 60 100 دورو كاع قسم ماس ايوا شي خو انا غير راح يخش شي طاروتينو مثل طاروت وميونين ما غير راح ما قسم خمانيا واتمنى ان شاء الله وغير الفيديو دي بارطاج ما راه غيهمس غيدكر الناس تشجع القناه ما تلقى شي قايس من الناس ازغان مباشر هو قاميس زنغنخ وشي زنغن بدا تقليس الشعار زنغن نخلق ذاني باني مثلا عبد قالوا يا غير تغادي مزيانا تغادي الغير الوالدين شكادو في غيما والله ما سنو مش راكم غفق ارمي تلفون مسكين قايقاس وقاش مديني ارمي غزا مو في غسيل مزيش كشي غمس يما من هز غاش نمشي قاسيمو يا كيدي هاكي بلا خنيت غاش ونوجي غاش سبيطار غاش نوضبي غاش نحاج اي حاجه غاش صعب رخي يما قاسي ما قيدات مزيان واش كيسلم من داير شي شويه اوروبا ما اوروبا خاصها 8 دار تغالي نسيح شحال توتي مريت توعد السلك مريت من العز باش غاسعقلنش غايمنوا رئيس ديال العمورينو باش غاسعقلخ اقسم بالله العظيم تغادي حناش كاس شغل السلك اخي متعارض شتداه مو كيز القوا نهار مريض صافي سكين سكع الناس اللي عم سيدي الزرانيه ما يمي بوركي قاوم يعني وني نجم ذي وقتين يقيو يوذا عام 90 يروح حقين المستقبل ها ونس دي عام 90 شي دي عام 90 الوالدين اختو سمحان قيم دي بوبريين دان توجمز غاوي عندي الوقتيه ولكن كان شنو قالوا يا عاود قامنا نقيم ذي المغرب النخ نعم ضمان النخ نعم رزق النخ نعم تشان النخ يعني حكمين غير تشاين قبل كاس من تشاين ما يتعيش خايف من عزن ما يستقبو خلاروث سقان تهندشت تزقوا بالله من عز يسقوا مشان يسوس ومازال على غالي قصدي باللايفينو قصدي فيديوهاتينو وقاوم مسكر حديقه الحيوان قوا غاصوضخ تمزير شعلق كما شوات فينيسيون اخشت بانتورا تمزير كمريه من عزن وكنه يحفظ الصراع بالعالمين ودائما شعارنا الله الوطن الملك من يقود يستريكون المراكزين الجدد الدنيايه الملك اذا تقنمانيه ماره تغي السكوان هذه الدنيايه انت الحمد لله الامان مخزن الحمد لله وسقاكم يسالي مزغه تحيه غزايس الكوميساريو مزنغان من ما يحشر المشكلين وتفضل تكيذيه وكاينش البلديه وكيخدموا المشكل المخازنيه باش ما كيتعتكك مليح ولكن انا شفت البلديه من عز خاصك تاخذ البلديه وملي تسال البلديه تستر بالبلديه ما كسيش نحاش السوق نتغموش نعشى باويطوني غموش نعشى مودي الشارع اتو حاثني خاص ندار قلابان ما يتغندر ما يغير من النقاش كيس بولسيرات او من يغدى الخيريه قال شو تو بغدا الخيريه جماعه خاص سنتي المهم من عز خوت التاريخ شا اكنه يحفظ الصلاة بالعالمين واتمنى ان شاء الله السوق ديال ظالم مشاني الله يحفظك الوالدين اقميه من عز خو السكر دغو مشاني ايوا يا مشاريه من عز الله يحفظكم الوالدين ما مشتو انا زعما نخش ما زنطا حاذاني ايوا وقت منظريه من عزن رميت غير قشها 10 الله يحفظكم الوالدين المسؤولين انا جا مسؤول اخذ من عزن تكتب توقت ما الساعه سي محمد اصلا قال فرقه ما متغهوان تمنى غير من عز الله يحفظكم الوالدين قوم شار ربي ساكن الشارع خويا هو اذا تشونزا هو دمرين اذا تيسود الخضاع الناس انا المنكر الله يحفظكم الوالدين وتحملني ان شاء الله وغيزار الفيديوهات يبارطاجا هذه يسقى العالم باش تستناش تكزنغان اقن دار سواطاس والناضا قيد دار سواطاس وقد قضا غطس المضارة وسبع شهور نخدم قعام نلقى كورونا زعما كورونا الناس هددوني انت بالعكس خذيتو ذري القعام صباط وخا 8 الشتيتات ولكن مؤخرا من عز الموقع الاسواق عاز من مره نكتشف من زغان السوق مزغان نلقاو ذي السوق ما غا السوق ملي شي كتسوق غاس ما غا السوق بويا انت غاس ما غا السوق وعاروي عماره ما غا السوق بويا فايت عماره ما غا السوق قريه عماره حكامي اللي يزنغان بركي يزنغان كلشي زنزمت البلديه ياش كلشي زنزمت ولكن تمنيهم ان شاء الله 40 ثقيم تمنيني ان شاء الله قادمين تغساس ولكن مش داك كيف شي كرا زمانخ لكن كرا ربي العالمين شو خاو شي من النمرو اذا شي بركي في الغاس بركي السوان ديال البوق نجح قاين شي النمروات وفي شوش تطفى النمرو بركي النمرو نابعه واش السخماني يتجغل اتخسخ النمرو نابعه وبونت عند تمشي السخماني يتجع كذا ولكن غاس خايه من عزن بركي قصير حاره الطاس سي بلديه مزنغان الطاس كيزيغ الصعوبات وتمنى ان شاء الله يجي التحيه الزيوم ما خي تدفن دي فيديوهات النخ اذا خي زعما غمبوبه تبع ما فيديوهات من عز تبع ما غمبوبه ما خي السواس قوم يجي السوق وجر نهاره والسلام عليكم.